الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها رسول الغفور هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج ثم استوى على العرش ما لكم من دونه ولي ولا شفيع تذكرون يدبر الأمر بالإسرائيل ثم يعبد فيه من كان يقدر فتنة تعود ذلك عالم ويشهد العزيز الرحيم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وما يعرج معقول والله ما دعوا المسير له ملك السماوات والأرض الله يسوع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وآتكم ما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وآتوا لهم أجر كبير الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله وإلا إليه السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا كل وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبيرا ما ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له ولوجه كريم يوم ترى المؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشرى وجنات تجري تحت النار خالدين فيها بشرى وجنات تجري تحت النار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نعبد مثل نوركم دينكم وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب ينادونهم ولم نكن معهم ينادونهم ولم نكن معهم ولكن يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نعبد مثل نوركم ودينكم وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب ينادونهم ولم نكن معهم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم فارتبتم وغرتكم الأماني حتى إذا جاء الله وغركم بالله الغرور اليوم لا يستطيعكم فدية ولا من الذين كفروا وأقوا النار يا مولاكم وبئس المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وغرتكم الأماني حتى إذا جاء الله وغركم بالله الغرور هل ولا يأخذ بكم فدية ولا للذين هم مأواكم النار يموت وبئس المصير ألم يكن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل حتى لا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمر فكانت قلوبهم وقليل الفاسقون ليعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات كنتم تعقلون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك الحج الذي لا إله إلا هو. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن المصدقين والمصدقات وقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم الأجر الكريم والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون والشهداء وعند ربهم لهم أجرهم ومنورهم والذين كفروا وكذبوا أولئك أصحاب الجحيم ليعلموا أنما الحياة الدنيا لاعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتخافون من المال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يجد الله مصطفى ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما أصابهم من مصيبة في الأرض ولا في أنفسهم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تبرحوا ما تبرحوا الله لا يحب كل مختال فخور الذين يؤمنون الناس بالبخل ويتولى فإن الله الغني الحميد لقد أرسلنا الرسل والبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من يسره بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهم النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا قفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل في قلوب الذين اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية وابتدعوها ما كتبنا عليهم إلا ابتغاء رضوان الله ورضوانه حق رعايتها هذه الذين آمنوا منهم أجر وكثير منهم فاسقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ومن رسوله بالسير من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم الله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يأخذون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. قال سمع الله قول الذي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركم وإن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم أمهاتهم إلا الله ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا إن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من حرية ما ذلك توعظون به والله بما خبير. ومن لم يجد فصيام شهر والتابعين يقول يتماسى ومن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينا ذلك تؤمن بالله ورسوله وتجحدون الله ولكافرين عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينا ذلك تؤمن بالله ورسوله وتجحدون الله ولكافرين عذاب أليم. إن الذين حادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات ولكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ورسول الله وعلى كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا ويذكرون الله كل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه وينادون بالإثم والعدوان وما أتيت الرسول وإذا جاء فحيث بما لم يحييك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها بئس المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان والمعصية تناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحذر الذين آمنوا ليس بطاعتهم شيء إلا بالله وعلى الله يتوكلون. يا أيها الذين إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشروا فانشروا يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجاتهم ومتاع خبير. يا أيها الذين إذا ناجيتم فقدموا بين يدي الله الصدقات ذلك خير لكم وأكبر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أشفاقكم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله وخذوا ما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم ولم يحلفون على الكذب يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا كما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن رسول الله فلهم عذاب مهين. لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا ولا أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون لهم كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم كاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان أولئك حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسله ما فوز عظيم. لا تجد قوم يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله لو كان آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم وعشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح من يدخلون جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأفضل الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصولهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقضى في قلوبهم الرعب يخرجون بينهم لطاعة من جهل الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله شاقوا فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة وتقوى قائمة على مسؤوليها فمن الله وليس الفاسقين. ما أفاء الله على رسوله من القرى فلله وليس القربى واليتامى ما أفاء الله على رسوله من القرى فلله وليس القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وآتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على رسولها فبإذن الله وليس الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خير الكاذب ولكن الله يسلط رسله على من شاء الله وعلى كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من القرى فإنه وليس القربى واليتامى والمساكين كي لا يكون دولة بين الذين آمنوا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجوا لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معكم ولا يقتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولون أدبارهم ولا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يطالبونكم جميعا إلا في حسنة من وراء جدور بأسهم بينهم شديد تحصرهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما قرب عليهم بريء منك أن يخافوا رب العالمين فكان عاقبتهم أنهم في النار خالدين فيها ذلك جزاء الظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على أكبر لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحانه الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة فرق ما جاء به الحق يخرجون الرسول جاءوا ما تؤمنوا بالله ربكم آمنوا بالله ربكم يكون بالقرآن جهادا في سبيله وابتغاء مرضاته تسرون إليهم بالمودة أعلم ما قيل وما علمتم أن يفعلوا منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكون لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وتكفرون لا تنفعوا وارحمكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم رحمة والبصيرة. قال كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قال لقومهم إنا براء منكم وما تعبدون من دونه كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم وليوم لا أستغفرن لكم وأملك لكم من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا تجعلنا فتنة للذين كفروا منا ربنا إنك أنت عزيز حكيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله غفور. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله غفور والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وأكبرتم وتوقوا من الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم وأن تولوا إلى الله فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم إذا أتيتم أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن أصابكم شيء من أزواجكم من الكفار فهاجروا الساعة التي ذهبت أزواجهم مثلنا فاتقوا الله الذي أنتم به تؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك النبي وجعلك على أن لا يشرك بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين بهتان يفترين بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفرن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة. يا أيها الذين لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. سبح لله ما في السماوات وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين لا تقولوا ما لا تفعلون تعبون ما قتل عند الله يعلم ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤمنوني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاد الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءوا بالجنة قالوا هذا سبيل ومن أولى ما يفترى على الله الكذب لا يسلم الله لا يهدي القوم الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنفقون عدم أليم تؤمنون بالله ورسوله الله وفي سبيل الله خالقون ورسول الله مكلف إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبون نصر من الله والسماء فليبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين أنصار الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة بني فآمنت طائفة بني إسرائيل وكفرت طائفة فأجل الذين آمنوا على عرضهم فأصبحوا ظاهرين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم كل في ضلال مبين. وآخرين منهم يدعون إلى حق به والعزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديكم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفكرون فإنه ملاقيه ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو ينفقون إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو والتجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاءكم المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين كاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة واشهدوا أنفسهم إنهم سبق يعملون. ذلك بأنهم قلوبهم مقرة على أنهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعرض عجزهم وإن يقولوا تسمع لقول كأنهم خشوع مسندا يحسبون كل صيحة عليهم العدو فاحذرهم قاتلهم الله لا يحسبون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لبوا رؤوسهم ورأيتهم يسجدون ويستكبرون سواء عليهم أستغفر لهم أم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم ولا يهلكم الفاسقين. وهم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفقوا ولله خزائن السماوات ولكن لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة لا يخرجن العدو من الأذان ولله العزة ولرسوله ولكن لا يعلمون. يا أيها الذين لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ويفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. أنفقوا ما رزقناكم من قبل أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض والملك والحمد على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم ومنكم كافر ومنكم مؤمن والله على البصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصبركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما في السماوات والأرض والله عليم بذات الصدور. ألم يأتهم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبلغوا ولهم عذاب أليم. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يأتونا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غفور. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربنا تبعثون ثم لتنصرن ثم عملوا ذلك أمرا يسيرا. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم يوم الجمع ذلك هو الثواب ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخل جنات النار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها مصيرا. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله بالله يهدي من قوم الله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا وعلى رسوله لا رسول والله لا إله إلا هو الله يبلغ رسوله. يا أيها الذين آمنوا أزواجكم وأولادكم وأنتم لكم أحسن وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتقوا الله عز وجل عظيما. فاتقوا الله واستطاعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خير لأنفسكم من يوقع شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ليغفر الله قبل الحاكم يضاعف لكم ويغفر لكم الله شكرا حليما. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. يا أيها الذين إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحسنوا أن واتقوا الله. واتقوا الله ربكم لا تخرجون من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. تلك حدود الله وتعالى حدود الله فقد ولو نفسا لا تضلن عن الله إلا بعد ذلك الله. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بالمعروف أو فارقوهن بالمعروف واشهدوا ذوي عدل منكم أو فارقوهن بالمعروف واشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلك من عظمه ما كان من يؤمن بالله والآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن أولاد الأحمال أجرهن أن يضعن حملهن ويتق الله يجعل له يسرا. ذلك أمر الله يخرج إليكم واتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم ومن وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولاد حمل فأنفقوهن عليها فإن كن أولاد حمل فأنفقوهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن واحتملوا بينكم معروف وإن تعاسرتم فتدعوا إلى أخرى يوفق ذو سعة من سعته وما قدر عليه رزقه فلينفق ما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكأي من قرية أتت بها ورسل حاسبنا حسابا وعذبنا عذابا وكأي من قرية أتت بها ورسل حاسبنا حسابا شدوا وعذبنا عذابا نكرا فذاقوا وبال أمري وكان عاقبة الخسران أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله عليكم الكتاب رسول يتلو عليكم آيات الله مبينات يخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور وكان بكم رحيما تحيتهم يوم يقوم الإسلام وأجرهم أجرا عظيما يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين إذا طلقتم النساء وكأي من قرية أتت عن رسلها ورسل حاسبنا حسابا شديدا وعذبنا عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة الخسران أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قال أنزل الله عليكم القرآن رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله عليم حكيم وإذا سأل النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعضه فلما نبأ به قالت أنباك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صارت قلوبكما وإن توارى عليه فإن الله مولى ورسوله فإن الله هو مولى وجل صالح المؤمنين والملائكة مع ذلك غيره عسى ربي أن تلقون أن يبدأ أزواجنا خيرا من كل مسلمات مؤمنات قانتات من كل مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات سجوات القرى يا أيها الذين آمنوا أنصروا عليكم نار وقودها والحجارة عليها ملائكة وغيرها وشهد لا يعصون الله ما أمروا ويفعلون ما يأمرون يا أيها الذين قبل لا تعتقدوا اليوم إنما تؤمنون وكم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ولكم جنات تجري من تحتها الأنهار والذين يعذبون عذابا أليما يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم المسير ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة وامرأة كانتا تحت أنفسهم من عبادنا فلم يكن يعلم من الله شيئا وبلا لهم مع الداخلين فضرب الله مثل الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة فرعون وعمله ونجيه من القوم الظالمين ومريم بنت عمران الذي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمة ربها وكتبه وكانت من القانتين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبارك الذي بيده الملك على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولا تنظرون الذي خلق السماوات
إذا قامت ربكم بالرحمن من تفاوت فصل البصر والترى من الظهور ثم أرجع البصر وترى منها قليلا البصر قاصر وقصير وعلى قول سجن سواء النبي مسواه أخرج منها رجوما للشياطين وأعظم لهم عذاب الصغير فالذين كفروا بربهم وعذاب جهنم وبئس المصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن هلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نون والقلم وما يذكرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون الله أكبر.
سمع الله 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 أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله سمع الله الله أكبر الله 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 أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله